السلام عليكم حباباتي صحاباتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ الامور على خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديده. غادي نحضر معكم فيها ان شاء الله طاجين ديال البوزروق او بلح البحر. كيجي لذيذ الحقيقه. خليكم مع المقادير. نبداو ان شاء الله. عندي نص معلقه ديال الكمون، نص معلقه ديال الفلفله حمراء، كذلك الخرقوم بلدي، الابزار، مليحه، وريقه ديال سيدنا موسى. وهنايا عندي الفصوص ديال الثوم، هنا درت 5 ديال الفصوص لانه كيبغي الثومه بزاف. نص بصيله، قزبر ومعدنوس مقطعين، الحامض مصير، الصلصه ديال الطماطم ان شاء الله غادي ندير معلقه صغيره. هنايا 4 كاس ديال الزيت النباتيه. وهنا البوزروق كان عندي القياس ديال نص كيلو، 500 غرام. وهنا 3 حبات من الطماطم. فهنايا هاد البوزروق عندي هنايا ديجا منقي، وبطبيعه الحال غادي نغسلوه بزاف ديال المرات، بزاف كنأكد عليها، بزاف ديال المرات، تقريبا حتى 10 ديال المرات. لانه كيف كنعرفوا ففيه الرمله كثيره، فلهذا خصو يتغسل مزيان. صافي. ومن بعد كنخليوه يتصفى. كناخذ طاجين، كنوضع فيه اول حاجه الزيت النباتيه، وكناخذ مطيشه كنقطعها قطع رقيقه. فبالنسبه للمطيشه الا بغيتو طيبوها مزيان حتى تولي انصوص، عاد كتضيفوا البوزروق اللي بغيتو. فانا طيبتها شويه، خليتها باينه شويه، ما جاتش كاع زعما يعني ما جاتش طيبه بزاف. صافي ضفت عليها هنايا الثومه، غادي نضيف بصله كذلك. كيف قلت لكم ضفت نصف بصله، بصله موين ما كبيراش بزاف. صافي كنحرك الكل جيدا، وكنخليوهم يتشحروا. كل مره كنحركوا بطبيعه الحال كيف كنعرفوا في الطاجين، كل مره خصنا نقلبوا. صافي. وغادي دابا نضيف ان شاء الله العطريه، الملحه اول حاجه باش ما نساوهاش. وغادي نضيف باقي التوابل. فهاد الاكله هذه كنقدروا نحضروها في الغداء او في العشاء. خفيفه وكيجي زوين في الحقيقه، لذيذ، يستحق التجربه. صافي كنضيف القزبر ومعدنوس كذلك، وغادي نحرك الكل جيدا ونخليه يطيب ثاني مره اخرى. هنا غادي نضيف معلقه صغيره من صلصه الطماطم، ونحركوها كذلك شويه. ومن بعد غادي نضيف البوزروق او بلح البحر، غادي نضيفه ونحركه كذلك مزيان باش يشرب لنا العطريه وهذيك المطيشه ضروري. وتقدروا ترافقوه بشي نوع من السلطات، فانا اكتفيت غير بالطويجين بوحديته. صافي. من بعد هنايا غادي نضيف الحامض مصير، وكنخليه يطيب واحد شويه. فهو في الحقيقه ما كيشدش طيب بزاف، فسهل التحضير، دغيا كيوجد، ما كيشدش لينا وقت. صافي. ومن بعد ما طاب كنضيف ليه الزيتون. كيف شفتوا فانا استعملت الزيتون خضر. وغادا نضيف، خليت بالنسبه للكمون خليته في الاخير، ما استعملتوش من الاول باش يعطي هذيك النكهه ديالو. كيف كنعرفوا الكمون البلدي فهو كيكون لا الرائحه ولا الطعم ديالو كيكون زوين بزاف، فلهذا انا خليته حتى للاخير وضفته. وغادي نغطي عاود مره اخرى الطاجين. صافي. وها هو الطاجين وجد. كنخليه يشرب واحد شويه، ما نحاولوا ما نخليوش فيه الماء نهائيا، كيجي ناشف ما فيش الماء، وكيجي لذيذ كيف قلت لكم. نقدموه بحال هكا بالصحه والراحه.
وكنتمنى الاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. فهذه فكره جاتني، غادا نطيب بوزروك، فقلت علاش لا ما نشاركوش مع صحاباتي وحباباتي وكاع الناس اللي كنعرف واللي ما كنعرفش، علاش لا. كيف كنقول لكم دائما، فانا اي طبق اي حاجه حضرتها فنشاركها معكم. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.